يلا، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله شلونك وبركاته. حبيبي؟ الله يخليك مولاي، تاج راسي. رمضان كريم. عليكم وعلى امه محمد وعلى شيعه علي. الاسم بالخير؟ الاسم وسام. وسام، حياك الله يا وسام. يا بعد قلبي. وسام، سمعت عندك مناشده. المناشده اريد انا تكتيك اعيش بها، اعيش عائلتي بها. اولا قاعد باجار والحالة تعبانه. تبشر، ان شاء الله الناس الخيرة ما راح تقصر وياك. رحم الله والديك، هاي مناشده. ومناشدتك ان شاء الله توصل للناس الخيرة. اي والله. وعد مني ومن كاظم البهادلي، ان شاء الله ان يا شاء بعد. الله الناس الخيرة ما راح تقصر، واحنا وياهم، وان شاء الله. يا بعد عمري. التيك توك تجيك وان شاء الله تعيش بيها. اي والله، اريد تكتيك اعيش بيها، يعني انا عندي بنيه بوجهها تقع، وهاي صار 3 سنوات وما ظل يعني علاج ما جبته لها، والحالة تعبانه. زين. وقاعد زين. بأجار. تحتاج دكتور؟ والله ما ظل دكتور ما رحت له. إيه. حتى الناصريه هم رحت. خاف تريد دكتور وعلاج مجانا قدام المتابعين. والله بعد. يسوون فضل علي. خدمتك انا بعد. يسوون فضل علي. ليش؟ بس انا الاكثر شيء اريد حديده اشتغل بها على باب الله. يعني انا هاي بعد اسف شيباتي، والله نوبات حتى ترزل هنا من الشباب واقول ما يخالف، بحيث على مود لجر عيشتي وخبزتي. الله لا يرزقك. اهلنا وناسنا بالبصره، الله الله بالفقير، لا تقصرون به، اخونا محتاج واريد دعمكم. اي والله، اريد تكتك. شهر رمضان. نمشي عليكم، هذا شهر الطاعه. يا ان شاء الله ان توصل. شاء الله مناشدتك توصل. يا بعد عيني، والله يحفظ العوائل ويحفظ ان شاء الله الشباب ويرحم اماتكم واماتنا بهاليوم هاي.